هدوء وجمال وروقان بال، شجر كتير ورقي الزمن الجميل. مش هتكلم كتير، رحلتنا هتكون في المعادي. فلو كنت جديد في القناة اعمل سبسكرايب وفعل زر الجرس عشان يجيلك جديد جولاتنا ورحلاتنا أول بأول. ويلا بينا بسرعة نبدأ جولتنا ورحلتنا النهاردة. هنبدأ رحلتنا من هنا، من على كورنيش النيل وفي المنطقة اللي جاية واللي بيسموها كورنيش المعادي، وعلى شمالنا الأبراج السكنية الضخمة الخاصة بكورنيش المعادي، ورايحين على حي من أقدم وأجمل وأهدى وأصفى أحياء القاهرة وأصفى أحياء مصر، وهو حي المعادي العريق. كورنيش المعادي اللي احنا فيه أسباب كتير تخليه المكان الأهم للفسحة على النيل، رغم كل عمليات التطور المعماري المنتشرة في القاهرة كلها، إلا أن الطبيعة هنا وعلى كورنيش المعادي بشكل خاص ليها شكل مختلف. مع مرور السنين انتشرت بقى المطاعم والفنادق على طول كورنيش المعادي، وكورنيش المعادي بيبتدي من عند مستشفى القوات المسلحة اللي هنعدي عليها كمان شوية صغيرين، وبيفضل مكمل معانا لغاية منطقة ترى. انت ممكن توصل هنا عن طريق الطريق الدائري او تركب مترو الانفاق وتنزل محطة المعادي وتتمشى شوية عشان توصل لهنا، او تكون جاي من على الكورنيش وتعدي عبد المنعم رياض والقصر العيني والمنيل والملك الصالح وتكمل وتوصل لهنا. بصراحة الاكل جوه المطاعم اللي موجودة هنا على النيل شيء هيكون مميز وممتع جدا. هتلاقي هنا مجمع مطاعم بلاتفورم موجود فيه كوفي شوب كامباني وتشي تشي ولابيتزا وفيج لونج. كمان في مجمع مطاعم نايل بوينت قدام مستشفى السلام الدولي، وجواه اطلانتس وتافولا وروتانا. كمان موجود هنا مطعم او كافي لوكا، حاجة كده من الروائع، اسأل عنها وهتتبسط جدا. موجود كمان الباخرة المشهورة اندريا، وهي من اقدم المطاعم ومن اوائل المطاعم اللي اتعملت على شكل باخرة. احنا ما زلنا على كورنيش النيل ورايحين على المعادي الجميلة، واللي هندخل ليها من المدخل الأول واللي هو موجود عند أكاديمية السادات. زي ما حضراتكم شايفين بقى المبنى الجميل اللي شكله شكل المباني الفرعونية كده، هو مبنى المحكمة الدستورية العليا، وهي اللي موجودة على شمالنا دلوقتي. ويمكن هي مهمتها ان هي تراقب تطابق القوانين مع مواد الدستور، هي بقى اللي بتلغي القوانين المخالفة للدستور، وبتعتبر هيئة قضائية مستقلة عن السلطة التشريعية والسلطة التنفيذية في مصر. وكمان هي بتفسر النصوص التشريعية اللي يعني بتثير خلاف بين طرفين، ووظائف تانية كتير بتعملها المحكمة. كمان موجود على شمالنا دلوقتي معلم من معالم المعادي المشهورة جدا، وهو مستشفى القوات المسلحة أو مجمع طبي كده للقوات المسلحة، موجود هنا في المعادي. على يمنا بقى هنا جوه النيل موجود جزيرة المعادي، جزيرة كده وسط النيل وجنينة كبيرة ونظيفة. الجزيرة يمكن رائعة وبعيدة عن المنطقة العمرانية، بعيدة عن الدوشة، وبتكون انت بقى وسط نهر النيل، ما بتسمعش غير صوت المية مع صوت الطيور، ومساحات خضرة كتير بتتمشى حواليها. الجزيرة وسط المية بشكل كامل، وموصولة كده بجذور، يعني بكباري أو جسور خشب تصميمها جميل جدا. لو حبيت تخرج هنا فممنوع ان انت تجيب أكل أو شرب معاك، لكن جوه الجزيرة هتلاقي بقى مطاعم شعبية، من أول عربيات الفول لباقي الأصناف من الأكلات المصرية الشعبية المميزة. كمان هتلاقي مطاعم إيطالية، مطاعم للأكل الصيني. ورغم جمال الطبيعة واختلاف المكان، لكن الدخول الجزيرة هيكون يعني سعره مميز ومش غالي. موجود كمان جواها مكان يعني لألعاب الأطفال، وكمان موجود ملاهي لألعاب الكبار والأطفال. هتستمتع جدا جوه جزيرة المعادي، ومن الأماكن المميزة واللي أرشحها لكم إنكم تزوروها. هتستمتعوا فيها بشكل كبير ومش هتصرفوا كتير جواها. احنا لسه ما زلنا موجودين على كورنيش النيل، وقربنا بقى جدا ندخل من المدخل الأول أو المدخل الأشهر لحي المعادي الجميل جدا، وهو المدخل اللي موجود على شمالنا دلوقتي، ومن الشارع اللي على شمالنا دلوقتي. أنا يمكن هجري الصورة شوية عشان بس ما نقفش الزحمة اللي موجودة هنا، وهندخل مباشرة كده على مدخل المعادي اللي بالفعل دخلناه دلوقتي، وبقت أكاديمية السادات للعلوم الإدارية هي اللي موجودة على يمنا دلوقتي. طبعا شايفين شكل الطلبة والطالبات اللي منتشرين هنا في حدود أكاديمية السادات، واللي بيدرسوا جوه الأكاديمية اللي موجودة على يمنا دلوقتي. ويمكن الهدف من الأكاديمية دي هي تنمية الإدارة في مجالات كتيرة وعلى جميع المستويات. عايز أقول لكم إن المعادي
هي محصورة ما بين مكانين أو طريقين رئيسيين. هو كورنيش النيل اللي بدأنا من عنده رحلتنا، والجانب الآخر من المعادي هو طريق النصر أو طريق الأوتوستراد. وأنا هحاول النهاردة إن أنا أتمشى بيكو وأوصل بيكو لطريق قريب كده من طريق الأوتوستراد أو طريق النصر، بحيث إن احنا نكون شفنا المعادي او شفنا حي المعادي بشكل متسع. وبعد كده ان شاء الله هبتدي افصل لكم بقى اجزاء حي المعادي من السكنات ومن الحدائق ومن الدجله ومن زهراء المعادي، يعني مجموعه كبيره كده من المناطق اللي موجوده جوه المعادي. لكن النهارده هناخد جوله عامه كده في كل او معظم المناطق دي، وبعد كده هنفصلها ان شاء الله. احنا دخلنا بالفعل كده يمين من على او من طريق مصر حلوان الزراعي، وهنبتدي بقى ندخل مع بعض على عمق حي المعادي. الشارع هنا واخد اسمه من ان المنطقة هنا او حي المعادي كان في فترة من فترات الزمن عبارة عن اراضي زراعية زي ما هحكي لكم كمان شوية صغيرين. واحنا بالفعل في طريق حلوان، يعني المعادي تعتبر في طريق حلوان، فالشارع ده اتسمى مصر حلوان الزراعي. احنا كده لفينا شمال الجزء الصغير ده، وبقى على شمالنا دلوقتي فندق من فنادق المعادي، وهو فندق 3 نجوم، وهو متسمي على اسم الحي بالكامل وهو فندق المعادي. كمان موجود في المعادي فندق كايرو تيل وفندق سوفوتيل وهوليدي ان وفندق جويل بلازا وفندق جراند بيان وفندق رويال. يعني لو انت حابب ان انت تقيم في منطقة المعادي، فانت ممكن تقعد في غرفة من غرف الفنادق الكتيرة اللي منتشرة في المنطقة الجميلة اللي احنا بنزورها النهارده، واللي مليانه خضره زي ما حضراتكم شايفين، ولكنها بتحتاج بعض الاهتمام في رصف الشوارع زي ما حضراتكم شايفين. احنا ما زلنا بنتمشى جوه عمق حي المعادي، وهنعدي بقى على عدد كبير جدا من ميادين حي المعادي زي الميدان اللي احنا موجودين فيه دلوقتي، وهنوضح لكم اسماء الميادين دي وهنتفرج عليها. وزي ما حضراتكم شايفين معظم شوارع المعادي متسميه بارقام، يعني هنلاقي فيه عدد من الشوارع متسميه باسماء، لكن معظم الشوارع متسميه بارقام، زي شارع 101 اللي احنا دخلناه دلوقتي، واسواق عبد الله العظيم موجوده على يميننا دلوقتي، ورايحين على واحد من اشهر ميادين المعادي واكثرها حيويه، وهو ميدان الحريه اللي احنا وصلناه دلوقتي حالا، وهنزوره في نهايه الرحله ان شاء الله. لكن احنا هندخل يمين كده من الجزء ده، وهنبتدي نكمل طريقنا ونكمل جولتنا جوه حي المعادي. عايز اقول لكم اني ما اعتقدش ان في حد مننا راح على المعادي وما تهش جواها. فعلا الشوارع هنا شبه بعض جدا، وهتحس انك دخلت جوه متاهة. يعني لو كان حد اداك عنوان زمان جوه المعادي قبل جوجل مابس، كان مستحيل تعرف توصل للعنوان ده من غير ما تسأل مرات كتيرة عشان توصل. لكن يمكن دلوقتي الموضوع بقى اسهل عن طريق اللوكيشن. يعني لكن يعني فعلا منطقة المعادي من المناطق اللي صعب جدا ان انت تعرف تمشي فيها الا لو مشيت فيها مرات كتيرة جدا وحفظتها. كنت بكلمكم على النقطة دي في حي جاردن سيتي، وبرضو من الاحياء اللي ممكن تتوه فيها. لكن حي جاردن سيتي هو حي صغير نسبيا، لكن حي المعادي كبير بشكل يعني مبالغ فيه، وبالتالي انت في الغالب هتوه جوه حي المعادي. احنا دلوقتي موجودين في شارع وادي النيل، وسيبنا بقى بعض الشوارع اللي بارقام. يمكن شارع وادي النيل ده في شارع زيه في منطقة المهندسين، ووصلنا دلوقتي على ميدان من ميادين المعادي المشهورة وهو ميدان الفاروق، ومنه هنكمل طريقنا جوه حي المعادي. طبعا واحنا موجودين في حي المعادي لازم يعني نفسر كلمة المعادي جت منين. كلمة المعادي هي جمع كلمة معدية، وزي ما قلت لكم المعادي كانت عبارة عن أراضي زراعية، وكان الأراضي الزراعية دي بيزرعها سكان قرى اللي موجودة بعد المعادي، وكانوا بقى وقت الحصاد بيتنقلوا كده بالمعديات لغاية الجيزة أو محافظة الجيزة عشان يبيعوا المحصول. يعني المعادي كانت قرية زراعية بتعدي منها المراكب بين شطين النيل عشان الناس تبيع المحصول اللي كان بيتزرع في الأراضي الزراعية الكتير في الجزء اللي احنا ماشيين فيه دلوقتي.
عايز اقول لكم ان احنا دلوقتي دخلنا بقى على شارع النهضة، ومن شارع النهضة كده طلعنا على الكوبري اللي بيعدينا على الجزء او الضفة التانية من المعادي، وتحتينا ميدان المحطة، وتحتينا كمان محطة مترو المعادي، يمكن من اشهر محطات مترو الانفاق اللي موجودة هنا وهي محطة مترو المعادي. وتحتينا كمان واحد من اشهر شوارع المعادي، ويمكن معظمنا زار الشارع ده، وهو الشارع الحيوي جدا واللي موجود فيه عدد كبير من المحلات والمطاعم والكافيهات، وهو شارع 9. احنا نزلنا بقى من الكوبري ولسه ماشيين في شارع النهضة، ومن شارع النهضة هنروح لميدان تاني من ميادين المعادي، وبنكمل طريقنا جوه الحي الجميل حي المعادي. احنا كده موجود على شمالنا شارع القنال، وداخلين على ميدان برضو من الميادين المشهورة في المعادي، وهو ميدان بورسعيد او ميدان الاسم. في بعض الناس بتسمي الميدان ده بميدان الاسم لانه موجود فيه اسم شرطة المعادي الرئيسي، موجود في ميدان بورسعيد. ويمكن هنلف بقى، هناخد لفة كده حوالين الميدان، وهنتفرج على شكل تخطيط المعادي، واللي هحكي لكم عليها دلوقتي هي مجموعة من الشوارع المستقيمة، والشوارع دي بتوصلك لميدان، ومن الميدان ده بتدخل شوارع تانية، وبتوصلك لميادين تانية، زي ما حضراتكم لاحظين خلال جولتنا الجميلة جوه حي من الأحياء العريقة جدا في مصر، وهو حي المعادي. زي ما حضراتكم شايفين كده، هو ده اسم الشرطة اللي موجود في وشنا دلوقتي، ولسه بنلف كده في ميدان بورسعيد، وهندخل على شارع بورسعيد، وهنستكمل رحلتنا جوه عمق حي المعادي. ويمكن احنا بقينا موجودين دلوقتي في يعني منطقة سكنات المعادي، او في حدود منطقة سكنات المعادي، واللي بتعتبر من المناطق الهادية والراقية ومش زحمة، ويعني بيمر فيها برضو محطة من محطات مترو الأنفاق، وهي محطة مترو سكنات المعادي. يمكن اسم سكنات المعادي ده بيرجع لفترة تواجد الاحتلال البريطاني في مصر. زمان كان اسمها أشلاء المعادي، افتتحت سنة 1929 في حفلة حضرها الملك فؤاد الأول. السكنات دي كانت بتستخدم كمعسكرات للجنود الإنجليز اللي كانوا بيشاركوا في الحرب العالمية الثانية. كمان السكنات دي شالت اسم الخديوي اسماعيل فترة من الزمن، ودلوقتي هي اسمها السكنات زي ما حضراتكم عارفين، وهي جزء من حي المعادي مسار حلقتنا النهارده. احنا لسه ماشيين في شوارع المعادي، وشايفين بقى كمية الاشجار اللي موجودة في المعادي، واللي كل ما تتعمق جوه المعادي هتلاقي الاشجار دي زادت زي ما حضراتكم شايفين. عايز اقول لكم ان بداية تخطيط حي المعادي كانت على ايد ضابط كندي اسمه الكسندر ادمز. عجبته مزارع العنب اللي موجودة في المنطقة هنا، وقرر انه يبني استراحة خاصة بيه على شكل فيلا بين المزارع قريب كده من محطة المترو حاليا. يعني انا بس توقفت عن الكلام، شايفين جمال الاشجار، شايفين بصراحة هي فعلا المعادي محتاجة ان هي تترصف، محتاجة ان ال الارصفة دي تدهن مرة تانية، محتاجة العمارات القديمة ان هي تدهن، بحيث ان هي تتلائم مع جمال وهدوء ورقي المنطقة الجميلة او الحي الجميل اللي احنا موجودين فيه، وهو حي المعادي. نرجع تاني لقصة أو بداية تخطيط المعادي. إنه بعد الضابط الكندي ده ما عمل الفيلا دي، بدأ يبقى العين تبقى موجودة على حي المعادي، بدأ البشوات والأعيان والأثرياء ييجوا هنا ويبنوا فيلا الخاصة بيهم في المعادي. ومن هنا كانت المعادي سكن للبشوات والمثقفين، وده جنبا إلى جنب مع الجالية الإنجليزية. ومن ساعتها فضلت سرايات وقصور المعادي بشكلها الراقي لغاية دلوقتي. يعني حاجة من الحاجات الجميلة جدا. واحنا وصلنا بالفعل كده لميدان تاني او ميدان تالت او رابع من ميادين المعادي، وهو ميدان فيكتوريا، وموجود فيه برضو مدرسة النصر اللي موجودة هنا، او فيكتوريا كوليدج اللي موجودة جوه المعادي. من ميدان فيكتوريا هندخل برضو على شارع تاني عشان نستكمل رحلتنا جوه حي المعادي الجميل جدا. لو رجعنا بقى بالزمن ورا شوية كمان، هنلاقي ان المعادي فضل انشائها بيرجع للخديوي اسماعيل، لما قرر انه يستثمر منطقة حلوان البعيدة عن القاهرة بحوالي 25 كيلومتر، انه يبني فيها منتجع استشفائي سياحي، لان حلوان كانت معروفة بالعيون الكبريتية، وكانت كمان قريبة من الآثار الفرعونية في سقارة وجيزة. وقرر سنة 1877 انه يبني قصر في حلوان، واداه هدية لوالدته وتسمى قصر الوالدة. من هنا بقى ده خلى مهم جدا ان هم يربطوا حلوان بالقاهرة. اتعمل
خط سكة حديد عشان يسهل الوصول ليها، والخط ده افتتح سنة 1889 بعد الخديوي اسماعيل، وبقت المعادي محطة رئيسية في الوصول لحلوان مع إنشاء وافتتاح القطر ده. عايز اقول لكم ان انا ما اعتقدش ان الضابط الكندي مؤسس المعادي ومهندس التخطيط ليها كان متخيل ان المدينة الصغيرة الهادية اللي هو بنى فيلا جواها هتبقى استثناء في العاصمة القاهرة، اللي هي تعتبر من العواصم الزحمة جدا على مستوى العالم. يعني انت وسط ضجيج وصخب وضوضاء القاهرة، المعادي هنا وعلى بعد اقل من 10 كيلو متر، هتدخل جواها وهتحس بهدوء غريب يعني رغم قرب المسافة. يعني حاجة من الحاجات الجميلة جدا. واحنا وصلنا دلوقتي لميدان جامع النصر، وكان على شمالنا من شوية صغيرين مسجد النصر اللي موجود هنا في المعادي. ومن ميدان جامع النصر طلعنا مرة تانية على شارع من الشوارع المرقمة في المعادي، وهو شارع رقم 216. زي ما حضراتكم شايفين بقى أشجار ونخل وخضرة مالية المعادي بشكل رهيب. وطول ما احنا ماشيين هتلاقي بقايا القصور والفلل اللي اتبنت على مر السنين. احنا لسه ماشيين في شارع رقم 216. وعايز اقول لكم انه مع مرور السنين ورحيل عدد كبير من الاجانب عن مصر، لكن يعني فضل حي المعادي مفضل عند الجاليات الاجنبية، وما زال عدد كبير منهم لسه عايش في المعادي ولسه عايش في مصر. وده يمكن طبعا للطابع الغربي اللي يعني بيغلف اركان المعادي كده. اماكن التعليم الاجنبيه موجوده كتير هنا في المعادي، والهدوء طبعا وكل حاجه تقريبا هتلاقيها موجوده هنا من نوادي ومحلات ومطاعم. وده يمكن هو اللي شجع عدد كبير من الدول ان هي تعمل سفاراتها هنا في المعادي. هتلاقي في المعادي حوالي 26 سفاره اجنبيه. احنا بقى زي ما حضراتكم شايفين من الشارع الضيق وسع الشارع واصبح اتجاهين زي ما حضراتكم شايفين، واحنا لسه موجودين في شارع رقم 216، وهنخرج منه على ميدان دماس. ومن الميدان ده لو دخلنا يمين هنكون في شارع زهراء المعادي، اللي لو كملنا على طول هنروح لواحدة من احياء المعادي اللي يمكن احدث نسبيا، وهو زهراء المعادي. ولكن هو برضو من الاحياء المنظمة جدا، واللي يمكن عدد كبير من الناس حابين ان هم يعيشوا دلوقتي في زهراء المعادي، وارتفع سعرها بشكل كبير. وموجود فيها نادي وادي دجلة، وموجود هو قريب من منطقة دجلة المعادي، وهي تعتبر من المحميات الطبيعية ومن معالم المعادي، هو ومحمية الأشجار المتحجرة اللي موجودة برضو هنا في المعادي. احنا موجودين دلوقتي في ميدان دماس، وبالفعل دخلنا شمال كده وما زلنا في شارع 216. ومن شارع 216 هنروح على شارع النادي الجديد. ويعني زي ما بقول لكم كده، انا بحاول يعني مش عايز اقول لكم انا قد ايه مركز وانا ماشي في المعادي عشان نقدر نزور عدد كبير من الشوارع، وعشان ما توهش جوه حي المعادي اللي يمكن زورته كذا مره، عشان اقدر ان انا اعمل الجوله اللي احنا موجودين فيها دلوقتي. ويعني ما توهش في الشوارع دي، واقدر اتنقل كده ما بين المعادي القديمه ومعادي السرايات وسكنات المعادي وزهراء المعادي وعرب المعادي ودجله المعادي. كل منطقه من مناطق المعادي يمكن ليها متنوعه وليها خصائص مختلفه. وفعلا ان شاء الله اوعدكم ان كل منطقه من دول نعمل لها حلقه منفصله، لانها بالفعل تستحق ده. احنا دلوقتي موجودين في شارع النادي الجديد، ويمكن على شمالنا دلوقتي برضو معلم من معالم المعادي، وهو محطة القمر الصناعي اللي موجودة في المعادي. احنا عارفين طبعا ان القمر الصناعي النايل سات موجود في طريق الواحات في مدينة 6 اكتوبر قدام مول مصر كده. لكن دي محطة من المحطات أو محطات استقبال الإشارة اللي موجودة هنا في المعادي، وتعتبر من معالم المعادي. عايز أقول لكم إنه زمان مع تخطيط المعادي من محطة قطر المعادي كانت بتتفرع كده شوارع المنطقة بشكل مستقيم ناحية الميادين الرئيسية اللي بنعدي عليها مع بعض. كان في شارعين رئيسيين كان اسمهم على اسم ملوك مصر وقتها، فؤاد الأول والأمير فاروق. والشوارع التانية اتسمت باسم مؤسسيها من اليهود والبريطانيين زي الطاوي ومصيري وآدمز وغيرها كتير من الشوارع، وده قبل ما تتحول معظمها الأرقام. احنا بالفعل كده وصلنا مع بعض لميدان فونتانا، وقدامنا دلوقتي بنك من البنوك اللي موجودة في المعادي وهو البنك الأهلي المصري. وهنكمل طريقنا في شارع النادي الجديد، وهيكون على يمنا دلوقتي بقى
برضو واحد من معالم المعادي المشهورة، وهو المركز الأولمبي بالمعادي. هو مركز للفرق الرياضية، وموجود فيه ملاعب كرة قدم وملاعب أو ملاعب سلة وملاعب يد ومجموعة كبيرة جدا من الملاعب لممارسة الأنشطة الرياضية المختلفة جوه المعادي أو للفرق القومية. احنا كده بقى وصلنا لميدان العرب، ووصلنا لمنطقة عرب المعادي، وهي من أكتر مناطق المعادي شعبية جنب منطقة البساتين. وفي كمان منطقة شعبية أو جزء شعبي كده موجود في حدائق المعادي. هنا بقى في معادي العرب هتلاقي كل حاجة تقريبا، هتلاقي محلات لتصليح العربيات وتصليح الأجهزة الكهربائية، ومحلات الخضار والفاكهة وأفران العيش، وأسواق برضو الخضار والفاكهة، ومحلات البقالة، وتجمعات لحاجات كتيرة جدا موجودة هنا في معادي العرب. كمان تعتبر المنطقة اللي احنا موجودين فيها هي تجمع مهم لوسائل المواصلات اللي بتيجي هنا في المعادي. احنا هنعدي بقى ميدان عرب المعادي وهنستكمل رحلتنا جوه اعماق حي المعادي. هندخل من شارع سكة حديد المحجر، يمكن الاسم ده موجود برضو في ميدان او شارع متفرع كده من ميدان القلعة. نهاية الشارع هنا او هيكون على شمالنا قريب كده من نهاية الشارع ميدان المعادي جراند مول، وهو واحد من معالم المعادي المشهورة جدا. يعني مول كبير وبيعتبر من اوائل المولات اللي اتعملت في مصر، مليان بالمحلات والبراندات والمطاعم والكافيهات والبنوك. يعني يعتبر خروجة حلوة كده لأهل المعادي، وكمان خروجة حلوة لأهل القاهرة بصفة عامة. زي ما حضراتكم شايفين الشارع هنا يمكن موجود فيه يعني إضافة للخضرة اللي مالية الشوارع، كمان موجود فيه مجموعة كبيرة من المشاتل. الناس اللي بتحب ان هي تقتني النباتات وتحط النباتات دي في بيوتها وتعتني بالزهور. كان هو زي ما حضراتكم شايفين لو دخلنا شمال من الجزء ده هنلاقي نفسنا في ميدان، والميدان ده هو اللي موجود فيه معادي جراند مول. لكن احنا هندخل يمين من هنا وهنستكمل رحلتنا جوه عمق حي المعادي، ودخلنا بالفعل من شارع النهضة عشان نكمل رحلتنا. اللي عايز اقول لكم فيها ان المعادي فيها شوارع كتير، من اهمها شارع 9 وشارع 10، شارع 105 وشارع 104 وشارع 77 وشارع مصر حلوان الزراعي اللي هننهي من عنده رحلتنا تقريبا، وشارع النادي الجديد اللي كنا فيه، وشارع النادي القديم اللي هنروحه كمان شويه صغيرين، وشارع النصر وشارع اللاسلكي وشارع 233 و200 وشارع دمشق وفلسطين والجزائر. ويمكن شارع النصر دلوقتي بقى اكتر شوارع المعادي زحمة، لان في عدد ضخم جدا من المحلات اللي بتبيع كل حاجة تقريبا. لسه بنتفرج مع بعض على هدوء وجمال وروقان بال المعادي وشوارعها وضواحيها وميادينها. يعني فعلا السكن هنا اكيد هيكون رائع وسط الخضرة والاشجار والجو النقي. يعني عايز اقول لكم ان المعادي بتتكون من مناطق رئيسية، هي المعادي القديمة وسكنات المعادي وزهراء المعادي ودجلة ومدينة المعراج والمعادي الجديدة وعرب المعادي وحدائق المعادي. عايز اقول لكم كمان اللي منا لسه صغير او من مواليد السبعينات او الثمانينات اكيد قرا او يعني روايات او شاف كرتون المغامرين الخمسة، واللي كان ابطاله عايشين هنا في المعادي، ودارت عدد كبير من احداث رواياته في المعادي هنا. ويمكن ده من الحاجات اللي ادت شهرة كبيرة للمعادي، وبقوا الاطفال اللي كانوا بيقروا الروايات دي بقوا عارفين المعادي، وبقوا عارفين طرة، وبقوا عارفين وادي حوف وحلوان وحدائق حلوان من شخصيات الروايات اللي كانوا فيهم تختخ ومحب ولوزة ونوسة يعني حاجة من الحاجات الجميلة جدا، واللي اعتقد في جزء كبير ليه ذكريات كتير مع الروايات دي. كمان هنا في المعادي اتصور عدد كبير من الافلام والمسلسلات بقى على مر الزمان. احنا دلوقتي موجودين اهو زي ما حضراتكم شايفين في شارع دمشق، ومن شارع دمشق طلعنا على ميدان النادي واللي متسمي كده نسبة لنادي المعادي الرياضي واليخت، وهو اللي موجود على شمالنا دلوقتي. وبالفعل كده احنا دخلنا من شارع النادي القديم. يمكن هما يعني ايه بما ان بقى فيه شارع اسمه النادي الجديد، ويمكن النادي الجديد ده كان نسبة للمركز الأولمبي بالمعادي، فهنا بقى اسم الشارع هو اسم شارع النادي القديم، وهو الشارع او النادي العريق، وهو نادي المعادي الرياضي واليخت، وهو اللي موجود على شمالنا دلوقتي.
النادي اللي على شمالنا دلوقتي ده بقى اتعمل سنة 1921. كانت بدايته عبارة عن ملعب جولف وثلاث ملاعب تنس وحمام سباحة فقط. كان طبعا الهدف منه ان الاجانب اللي موجودين في المعادي وكمان يعني كبار الشخصيات المصرية اللي جم وسكنوا وبنوا قصور وفلل في المعادي، كان الهدف من النادي ده ان هم يمارسوا الرياضة فيه. سموه الاول نادي جولف في المعادي، ومع الوقت اتعملت ملاعب لالعاب كتيرة جدا، وبقى النادي يعني مجتمع كده مهم بيتقابل فيه سكان المعادي عشان يمارسوا الرياضة ويتعرفوا على بعض. وعشان المعادي قريبة من النيل اتعمل كمان نادي يخت المعادي سنة 1946. ومن بعدها بقى بسنين اتسمى النادي بالاسم الموجود حاليا، وهو نادي المعادي الرياضي واليخت، وفضل الاسم ده موجود لغاية دلوقتي. احنا لسه بنتمشى في شارع النادي القديم، وعايز اقول لكم ان يعني من غرائب المعادي انها كانت اول منطقه يتعمل بيها محطه رفع بتشتغل بالطاقه الشمسيه، محطه رفع الميه يعني، وكانت بتشتغل بالطاقه الشمسيه، وفضلت شغاله لمده سنه، وبعدين اتوقفت بسبب الحرب العالميه الاولى سنه 1914. وكان عملها مخترع امريكي اسمه فرانك شومان. وبعد كده ظهرت بقى الطلمبات الإنجليزية اللي بتشتغل بالسولار. ما زلنا بنتمشى في شارع النادي القديم، وما زلنا بنستمتع بأشجار وخضرة المعادي، وما زلنا بنستمتع مع بعض بشوارع المعادي، واللي زي ما حضراتكم شايفين محتاجة رصف وتجديد للطرق زي ما قلت لكم من شوية، ويعني دهان كده لبعض البيوت عشان تتلائم مع جمال وروعة المنطقة بشكل عام. عايز اقول لكم ان فضل تجميل للمعادي وزرعها بعدد كبير من الاشجار والنباتات، في عدد كبير من النباتات النادرة موجودة في المعادي، بيرجع لخواجة كان اسمه ماير بيتون، وزرع فيها أشجار مانجا وجميز وكافور وأشجار وحاجات تانية كتير. احنا دلوقتي كده بقى بدل ما هنرجع تاني لميدان عرب المعادي هنلف كده عشان نرجع، وزي ما قلت لكم احنا هننهي رحلتنا زي ما بدأنا من على كورنيش النيل، ودخلنا واحد من الشوارع المشهورة في المعادي وهو شارع رقم 77. هنلف منه كده ونستكمل رحلتنا. معالم المعادي بقى كتير جدا، شفنا منها يمكن في بداية الرحلة المحكمة الدستورية العليا، شفنا كمان مستشفى القوات المسلحة، وشفنا جزيرة المعادي، في كمان نادي المعادي اللي لسه شفناه، في كمان نادي وادي دجلة، في المعادي جراند مول اللي حكيت لكم عليه، وفي كمان محميات طبيعية قلت لكم عليها وهي محمية وادي دجلة ومحمية الأشجار المتحجرة. موجود كمان في المعادي هنا شارع اسمه سرايات المعادي، يمكن شارع مليان فيلل كده، وكل فيلا بتحكي قصة مختلفة، وفي قصص من دي راحت للسينما واتعمل عليها أفلام بالفعل. موجود فيها فيلة الأميرة إنجي إبراهيم عمر، واحدة من أحفاد أسرة محمد علي باشا، وفي نص الفيلا موجود بيت علي ابن الجنايني، وطبعا هم دول اللي ظهروا في فيلم رد قلب الشهير. احنا دخلنا على شارع 21، ومن شارع 21 رجعنا لشارع 77، وزي ما حضراتكم شايفين كده موجود على شمالنا دلوقتي مسجد الريان، وموجود قدامه مباشرة هو ده مركز شباب المعادي. لكن احنا عارفين ان كل منطقة سواء كانت راقية او منطقة شعبية بتلاقي فيها نادي وبتلاقي فيها مراكز شباب. احنا طبعا عارفين ان مثلا منطقة الزمالك وجزيرة الزمالك الجميلة فيها نادي ارستقراطي شهير جدا وهو نادي الجزيرة، وكمان موجود جنبيه مباشرة مركز شباب الجزيرة. وزي ما حضراتكم شايفين في المعادي اهو عدينا على نادي المعادي الراقي والعريق والارستقراطي، وكمان موجود على يميننا دلوقتي مركز شباب المعادي، وعلى شمالنا دلوقتي مستشفى الريان. ويعني عايز اقول لكم وانت بتتمشى كده في شوارع ومناطق المعادي يمكن ملاحظين التنوع والاختلاف والتباين الشديد في المناطق، وكمان هتلاحظ الانتقال من الهدوء الشديد للصخب الشديد، من الفضاء والفراغ والشوارع الفاضية للشوارع الزحمة بشكل كبير، من عمارات من غير محلات لعمارات مليانة محلات، ومناطق كلها مطاعم وكافيهات وحاجات تانية كتير، من منطقة سرايات وشجر وزرع كتير وفلل وقصور لمنطقة عمارات عادية لمنطقة متوسطة لمنطقة شعبية زي الجزء اللي احنا ماشيين فيه دلوقتي. يعني وهو ده اللي يعني بصراحة بيميز مصر، فكرة ان كل يعني الطبقات الاجتماعية عايشة جنب بعض في سلام
وسكينة وبيحبوا بعض، وده بيخدم ده وده بيعطف على ده، وحاجة بصراحة من الحاجات الجميلة جدا اللي بتميز مصر. ان مفيش يعني كل الاحياء سواء كانت غالية او متوسطة او رخيصة، هتحسوا ان هي كلها مترابطة وكلها يعني ايه متلاحمة كده جنب بعض. احنا خرجنا بقى مباشرة كده على شارع من الشوارع المشهورة برضو في المعادي، وهو شارع احمد زكي، عشان نرجع مرة تانية على ميدان الحرية، ومنه هنخرج على شارع مصر حلوان الزراعي، ومنه هنخرج بقى على كورنيش النيل عشان ننهي رحلتنا في الجزء اللي بدأنا منه الرحلة. ما يمكن هنا ده هنخرج كده من ميدان برضو من الميادين المشهورة جدا في المعادي، وهو ميدان سوارس. هنخرج منه على شارع رقم 153، واللي هنطلع او اللي موجود فيه الكوبري اللي بيعدي بينا زي ما قلت لكم شارع 9 ومحطة مترو الانفاق الخاصة بالمعادي، عشان نرجع تاني على الضفة التانية من المعادي. بالفعل بقى دخلنا شارع 153، وعايز اقول لكم ان المعادي حاليا تابعه لمحافظه القاهره. زمان كانت تابعه اداريا لمحافظه الجيزه ناحيه البساتين، وبعدين سنه 2008 بقت تابعه لمحافظه حلوان بعد ما عملوا حلوان محافظه مستقله، وبعدين اتلغت محافظه حلوان سنه 2011 ورجعت المعادي وفاضله لغايه دلوقتي جزء من محافظه القاهره الكبيره جدا والعريقه والممتدة بشكل كبير. عشان توصل المعادي هنا بقى ممكن ليك مجموعة من الطرق. في طريقة ان انت تركب مترو الانفاق من اي محطة من المحطات الخط الاول، وهتلاقي فيه محطات المعادي ومحطة سكنات المعادي ومحطة حدائق المعادي. ممكن كمان تركب اي خط من خطوط مترو الانفاق في الخطوط التانية والتالتة والرابعة، وبعدين تنقل نفسك للخط الاول عن طريق محطات التبادل، وبعدين تيجي برضو بمترو الانفاق عشان تنزل في المعادي هنا. لو معاك عربية بقى او عايز تستخدم وسائل المواصلات العادية سواء كانت اتوبيسات او ميكروباصات، فممكن توصل المعادي هنا عن طريق الطريق الدائري وتنزل على كورنيش النيل وتوصل للمعادي. وزي ما قلت لكم احنا بنوصل عن طريق كورنيش النيل. احنا وصلنا مرة تانية للميدان الحيوي واللي مليان محلات ومعامل ومطاعم ويعني حاجات تانية كتير جدا، وهو ميدان الحرية الشهير جدا في حي المعادي. دخلنا كده بقى مباشرة كده على شارع 151، كان اللي برضو عدينا من جزء منه في بداية رحلتنا. دي كاربت سيتي موجود، فرع من فروع كاربت سيتي موجود على يميننا دلوقتي، ولسه بنكمل طريقنا جوه حي المعادي. المعادي في الحرب العالمية الثانية وصل ليها سنة 1940 كان حوالي 76 ألف جندي كانوا جايين من نيوزيلندا، استقروا في معسكر ضخم هنا في وادي دجلة. ويعني تعايش الجنود دول مع أهل المعادي، وبعدين يعني من حبهم للمعادي في البعض منهم استقر هنا في المعادي بعد ما الحرب انتهت. يعني كانوا مختلطين مع سكان الحي، كانوا بيحبوهم بشكل كبير، ويمكن ده خلاهم قبل ما يمشوا قدموا نصب تذكاري كده بيشكروا فيه أهل الحي على كرم الضيافة طول مدة الإقامة اللي قعدوها هنا في المعادي. احنا خرجنا بالفعل كده على الجزء ده، وبقى قدامنا الشارع ده لو كملناه اللي هو شارع 151 هنخرج من نفس المدخل اللي احنا دخلنا منه للمعادي، وهو المدخل اللي كان على يميننا فيه أكاديمية السادات للعلوم الإدارية. لكن انا قلت ناخد جزء كده من رحلتنا جوه طريق مصر حلوان الزراعي، واللي حكيت لكم عليه واللي يمكن اتعمل او متسمي كده. احنا طبعا عموما القاهرة زمان كانوا بيسموها مصر، حتى اهالي الريف او اهالي المحافظات التانية كانوا بيقولوا احنا نازلين مصر، يعني هم رايحين القاهرة ولكن كانوا بيقولوا فيها نازلين مصر. عشان كده كان الطريق هنا هو اللي كان بيربط القاهرة او منطقة وسط البلد او القاهرة الخديوية بمنطقة حلوان اللي يهتم بيها الخديوي اسماعيل زي ما قلت لكم. وفي عدد كبير من المصريين كانوا بيحبوا ان هم يروحوا يغيروا جو جوه حلوان، نظرا لان كان فيها عيون كبريتيه. ما زالت حلوان من المناطق الجميله جدا واللي جوها نقي جدا. كان في يعني بعض مصانع الاسمنت اللي لوثت جو حلوان بشكل مختلف عن زمان، لكن تظل حلوان. طب ان شاء الله باذن الله هيكون برضو لينا رحلات جوه حلوان عشان نتفرج عليها ونتفرج على المنطقه دي بشكل موسع،
وهنروح منطقة 15 مايو. يعني هيكون لينا جولات جوه المنطقة الجميلة جدا وهي منطقة حلوان، واحنا ما زلنا جوه حي المعادي وموجودين في طريق مصر حلوان الزراعي. والطريق ده زي ما حضراتكم شايفين كده هو موازي لكورنيش النيل تماما. هنخرج من طريق مصر حلوان الزراعي، هندخل شمال دلوقتي ونخرج من شارع ابراج عثمان عشان نرجع مرة تانية على كورنيش النيل. ومن عند كورنيش النيل هننهي رحلتنا اللي كانت طويلة النهاردة، ولكن يعني حي المعادي يستحق مننا ان تكون الحلقة بتاعته طويلة كده، واتمنى ان انتوا تكونوا استمتعتوا بالحلقة دي معايا. احنا بالفعل دخلنا كده من شارع ابراج عثمان، وزي ما حضراتكم شايفين الابراج العاليه دي وهي ابراج المعادي اللي موجوده على كورنيش المعادي. يمكن عثمان يعني ما متسميه ابراج عثمان نسبه لعثمان احمد عثمان اللي كان مهندس ومقاول ورجل اعمال وكان سياسي مصري، وهو اللي اسس شركه المقاولين العرب اللي كانت يعتبر يعني اكبر شركه مقاولات في الستينات والسبعينات والثمانينات، وكمان كان وزير للاسكان. الابراج الضخمه اللي على شمالنا دلوقتي وموجوده هم عباره عن 18 برج سكني، ويمكن متوسط ارتفاع الابراج دي ما بين 24 ل 42 دور. انا يعني انت ما هتشوف الابراج دي من قريب انت مش هتتخيل عدد الشقق اللي موجوده جوه الابراج دي. حاجه يعني عدد ضخم جدا من الشقق موجود في الابراج، وشكلها فعلا من قريب مختلف. احنا خرجنا بقى على شارع كورنيش النيل، وبقى نيل مصر العظيم موجود على شمالنا دلوقتي، وخلاص احنا قربنا من نهاية رحلتنا، واللي انا هحاول ان انا انهيها عند المعلم المهم في المعادي وهو المحكمة الدستورية العليا. ويعني اتمنى ان رحلتي اللي كانت جوه المعادي، وهتكون الرحله الاولى جوه المعادي ولكنها مش هتكون الاخيره. احنا على يمنا دلوقتي مستشفى القوات المسلحه وعند المحكمه الدستوريه العليا. يعني هنهي رحلتي اللي اتمنى ان هي تكون عجبتكم. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل سبسكرايب وتفعل زر الجرس وتعمل لايك للفيديو عشان ينتشر بشكل كبير وعدد كبير جدا من المصريين والاجانب واهلنا اللي عايشين بره مصر يتفرجوا على المعادي ويستعيدوا ذكرياتهم جوه المعادي. احنا زي ما حضراتكم شايفين المحكمة الدستورية العليا هي اللي موجودة على يميننا، وشكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.